السلام عليكم، صباح الخير، صباحكم مبروك. اجيو تشوفوا معايا واحد الفطير كنوجدو دابا. كاينه وحدي دابا، درك الحاجة ما كايناش معايا. وجدت العصير سميتو اش كيقولوا عليه، بالبنان والليمون وخيزو. هذاك شربته هو الاول، هذاك كنسربيه مع الصباح ريتما كنصايب الفطور. اليوم الفطور ديالي هو الجريدة، جبت منها الحريف. شوف، هو بصله الحريف، يعني القراص او الحريقه مع الشريقه تاع السلك. ها هما عندي في الجريدة هذه، هنا مع ثلاثة البيضات بلديين، الزيت البلدية، التخليطه تاع النعناع، فيها اللويزه، فيها النعناع الصوفي، فيها واحد سميتو النعناع الاخر، فيها تيقيين وفيها ازير. هاد التخليطه هذه باش كندير اتاي. هاد البيض هذا غادي نصايبو بهاد الحريقه والبصله، والعطريه اللي غادي ندير عليه هي الكمون، شوية ديال الحلبة مطحونه، داك الثومه مطحونه، واللي عنده الثومه الاخرى يديرها ماشي مشكل، يحكها، شوية ديال البزار وشوية ديال اش كيقولوا عليه هذا حب رشاد مع البراد تاع اتاي والصوبه. نعم سيدي، كاين ها هي هذه مصايبها من البارح، ها هي غادي نسخنها، ها هي ان شاء الله. هاد الصوبه هذه راه غنية بزاف، حتى هي بشوية ديال الاعشاب، راه فيها شوية السانوج، فيها شي كذا، فيها الى اخره، غنية بزاف، غنية غنية. وهذا سيدي كنيا غادي نديرو الفطير اليوم. وعاود سيدي كنيا غنخرج الخبز من الفران. ها هو انا داير الخبز دابا في الفران تيطيب. هذا خبز الشعير بالضبط، هذا خبز الشعير معجون من البارح واحد المدة ديال تقريبا شي 10 السوايع، هو كان كيخمر تيحمض مزيان. لا بد تاكلوا خبز الشعير باش كي يدير كيسهل في la digestion وفي كل شيء. اللي بغا ياكلو هذا خبز الشعير غادي نخرجو. وهذا الشيء اللي غادي ندير الفطور. وهذا الفطور هذا راه ملي كديرو كتاكلو راه نعم سيدي كينيا راه تيديك، راه ماشي من هنا للغدا ولا كذا ولا لا لا، سير نعم سيدي كينيا. بحال البارح صايبت بحال هذا الفطور هذا، ولكن راه مداني به، كنت خدام كاع وداني نعم سيدي كينيا. قول سيدي من اللي فطرت تقريبا جوه ديك 9:30 10 حتى 10 الاخرى تاعت الليل، حتى 10 تاعت الليل هي اللي يلاه تعشيت، درت غدا وعشاء كذا كذا، ماكله وحده كتديك رائعة. يلاه تتزيد عليه شوية ديال الماء de temps à autre، ولا عاوتاني الا عندك شي كاس تاع اتاي كتبقى كتخدم به الى اخره. اذا هذا هو الفطير ملي نوجدو راه غادي نوريه لكم. صافي، هاهي نديرو البصله دابا ونزيدو عليها زيت البلدية. voilà نديروها طيب، نطيحوها شي شوية شوية، ما كنخليوهاش. دابا هي زيت البصله والزيت البلدية دابا في الاول. هاد الحريف هذا كيجي رائع مع البيض مع هاد الخلطة هذه، وهي ما نهضر لكمش عليه بالفوائد ديالو بالنسبة للناس المالين السكر واللي مرض، راه رائع هاد الاكلة هذه. راه فطور كيديهم. والناس اللي كيديروا كاع ال détox ولا الحمية ولا كذا، ما كيبغيوش ياكلوا بزاف، اللي عندهم الشحوم ولا الاخر، كيستعملوا هذا النوع ديال هذه الماكلة هذه، راه تيديهم بزاف، راه بحال كيديروا الصيام المتقطع. دابا ها هي البصيله كطيب مع سيدي كيميا، كطيح شوية، غير كطيح شي شوية مع سيدي كيميا. البراد ها هو كيطبخ مع سيدي كيميا تاع اتاي، ها هو صافي. ها la soupe ها هي كطيب. voilà ها هي، يلا نوجدو هادشي ونعاود نشوفكم. صافي البصله ها هي طاحت شوية، غادي نضيفو ليها هي البصله دابا وزويتو مليحة، الزيت البلدية مليحة. غنضيفو ليها هاد سميتو القراص مع شوية ديال السلك. انا نوريكم الطريقة كيفاش باش كتستافدوا منها بزاف. voilà دابا هادي ها هي سخنات la soupe. البراد ها هو. نعم سيدي، كنيه طبخ. نضيف ليه الاعشاب ديالو. Voilà، الصلاة على النبي. كنطفي عليه ونخليه. هادي ما طيبوهاش بزاف، هادي ما طيبوهاش بزاف. نضيف ليها دابا العطريه. Voilà، شوية الحلبه، ها هي شوية الحلبه، الثومه اليابسه، شوية ديال البزار، شوية ديال هذاك السانوج، ماشي السانوج، هذاك حب رشاد، شوية ديال الكمون. صافي، غير نخلطهم غير شوية هك، غير شويه. ما خصهاش طيب بزاف، ما خصهاش هاد الربيع يطيب بزاف، فيه تيسخن شي شويه. صافي هك، طلع عندي. غادي نزيد عليه دابا البيض. ما نساوش المليحه، اللي كان كياكل المليحه راه ما درتش فيها المليحه. صافي، بارك عليه. غنزيد عليه البيض. هادي سخنات، اتاي طاب، الله يجعل البركه. صافي، ها البيض ها هو، درت ثلاثة البيضات، voilà، بلديين. صح كاين البلدي شويه، واخا داير الثمن شويه، معليش. الاخر نيت راه داير 30، هذا تناخذو انا ب2 دراهم، 40 زايدة نص درهم ولا 10 ريال، ماشي مشكل. Voilà، غنوريكم الطريقة تاع هاد ال plat. هادي راه كتجي رائعه، هادي ياكلوها مالين السكر، تيشبعوا فيها. الناس اللي مرض ياكلوا مع راساتهم. راه تندير لهم شي وجبات رائعين، غير قلبوا، شوفوا، دخلوا la chaîne وغادي تشوفوا الوجبات. اللي بغى يستافد راه كندير شي وجبات بلديين رائعين وغنيين من ما جيتيهم. Voilà، ها هي. صافي، البيض غير كنديروه شويه. غنوريكم هذاك الربيع ولا هذاك القراص اللي تندير ولا الربيع اللي كديرو، ما تخليوهش يطيب، حيت تيسخن مع سميتو. صافي، باش كيبقى الفيتامينات ديالو ملاح. راه غني بزاف القراص، ما غندوي لكمش عليه. السلك راه ما غندوي لكمش عليه، راه غادي تدخلوا غادي تشوفوا. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. وجدات، طابت، ها هي. حيدها باش ما تيبسليش بزاف. الصلاة على النبي، ها هي ولات رائعة جدا. هانا ال plat، نعم سيدي، كينيا ولات من داك الشكل. صافي، طابت. غندوزو دابا نحطو الفطير. شوفوا الخبز واش طاب. الصلاة على النبي، طاب. الصلاة على النبي. هو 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 hop، الصلاة على النبي. دابا الفطور وجدها. الخبيز ها هو تاع الشعير، رائع. راه خامر بزاف، راه خامر شي 10 السوايع ولا اكثر. راه كيجي رائع، صحي بزاف اللي كياكل الخبز. هو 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 باقي سخون. هاي هاي هاي، hop hop، خليه تيبرد شويه. ها هو الخبيز هذا، نعم سيدي، كينيا تاع الشعير. ندوزو دابا نحط الفطير. على النبي، ها هو الفطير وجد. ها هي la soupe، فيها الزويته بلديه، يعني زيت زيتون. ها هي ال plat حطيتها دابا. ها الخبيزه، نعم سيدي، كينيا تاع الشعير. هذه تقدر كناكلها مع هذه ولا اللي بغيت. عيشي طريف، يعطيكم من عيشي شوية كاع. ما كناكلش الخبز انا بزاف، وانت ناكل عيشي شوية كندوز به هذا. او لا الا بغيت تبنن تاني عاود هاد خبز الشعير مزيان، غديرو مع الزيت البلدية تغمس فيه، أوه كيجي رائع مع الدكه، نعم سيدي، كينيا تاع تاتاي. ها البراد، نعم سيدي، كينيا هو طاب. voilà، هانا الدكة تاع تاتاي ومع الزيتون المخمر. هذا راه زيتون مخمر، راه جاي تقريبا عنده شي جاي العام تقريبا ديالو. لا راه كيجي راه رائع. رانا حاطو لكم اللي بغى يشوفو، اللي بغى يستافد راه غيدوز سميتو la chaîne وغيشوفو انت كينيا. وهذا هو الفطير اللي غيديني تقريبا ان شاء الله الرحمن الرحيم واحد 10 السوايع، 12 ساعة ولهيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. سير دابا دروك انيا حتى ونخدم ونتحرك بزاف كذا، عندي شي شغيلات دابا. دروك انا غير نسالي هذا الفطور هذا، عين نفطر وغادي نمشي للسوق الاسبوعي ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نشوف لا لقيت الدجاج الحاجه، الدجاج البلدي رانا صايبت ليه، كان نجيبو ونوريكم فين صايبت ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم. درت شي شوية ديال القمقوميات. صايبت شوية ديال القمقوميات، غادي نوري لكم، غادي نشارك معكم الدجاج كي درت. صايبت ليه البليصه ديالو فين غادي نحطو ان شاء الله، كنوجدو لرمضان الكريم. يلا صباحكم مبروك، الله يعاون، سلامه.